بعد وفاة السلطان طغرل بك مؤسس دولة السلاجقة عام 55 و400 للهجرة، تولى ابن أخيه ألب أرسلان الحكم، لتبدأ الدولة السلجوقية عهدا جديدا في صراعها مع الدولة البيزنطية. ذلك العهد الذي كان بداية للحروب الصليبية التي استمرت قرنين كاملين من الزمن. فكيف وصلت الأمور إلى تلك الدرجة؟ في الجزء الثاني من سلسلة دولة السلاجقة نستكمل معكم رحلتنا التاريخية عن الدولة السلجوقية في حلتها الجديدة بقيادة ألب أرسلان، فابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ألب أرسلان، أو كما يعني بالأسد الشجاع، هو عضد الدولة محمد بن جغري بك داود بن ميكائيل بن سلجوق بن دقاق. عرف بين الناس بسيرته الحسنة، إذ كان رجلا صالحا عادلا حريصا على مصالح الرعية، رحيما بالفقراء، بارا بأهله، وفارسا عظيما، وقائدا ماهرا. اعتمد ألب أرسلان منذ توليه زمام السلطة على تثبيت أركان حكمه في البلاد التابعة للدولة السلجوقية، قبل التطلع إلى توسيع رقعة الدولة وإخضاع أقاليم جديدة إليها، والعمل على الوحدة السياسية والثقافية بين أقطار الدولة السلجوقية. وبعد أن استقرت الأوضاع في الدولة، وجه ألب أرسلان بصره نحو الدولة البيزنطية لنشر الإسلام فيها، فبدأ السلاجقة غاراتهم على الأراضي البيزنطية، ففتح هارون بن خان منطقة أرتاح عام 60 و400 للهجرة بعد حصار دام 5 أشهر، الأمر الذي دفع البيزنطيين بقيادة الإمبراطور رومانوس الرابع إلى مهاجمة حلب، حيث تمكنوا من الانتصار على قوات المسلمين. غير أن رومانوس اضطر إلى الانسحاب بسبب نفاذ المؤن من ناحية، بالإضافة إلى ورود أنباء أن القوات التركية بقيادة الأفشين قد توغلت في الأراضي البيزنطية وفتحت مدينة عمورية، وأنها بصدد التوجه نحو العاصمة القسطنطينية من ناحية أخرى، الأمر الذي أجبره على العودة إلى بلاده. كان ألب أرسلان يطمح إلى ضم بلاد الشام ومصر إلى الدولة السلجوقية، ففي عام 62 و400 للهجرة هاجم ألب أرسلان الدولة المرداسية الشيعية في حلب، وأجبر أميرها محمود بن صالح على إقامة الدعوة للخليفة العباسي بعد أن كان تابعا للخليفة الفاطمي. كما أرسل قائد الترك أتسز الخوارزمي إلى جنوب الشام، حيث استطاع الاستيلاء على الرمل وبيت المقدس وطبرية من الفاطميين. كذلك حاول ألب أرسلان الاستيلاء على حلب حتى يمنع أي محاولة التفاف من جانب البيزنطيين من جهة الجنوب، لكن محاولاته باءت بالفشل، فقرر التفرغ لمواجهة الخطر البيزنطي الذي كان بصدد مهاجمة مدينة خراسان، فعمل على عقد صلح مع محمود بن نصر أمير حلب، نص على أن يظل محمود أميرا على حلب، على أن يكون تابعا للدولة السلجوقية ويدعو للخليفة والسلطان السلجوقي. كذلك تصالح مع سكان الرها بعد أن فشل في ضمها إلى الدولة السلجوقية. أما يافا فقد هرب حاكمها رزين الدولة الفاطمية، فألغى القائد أتسز الدعوة للخليفة الفاطمي المستنصر بالله، وخطب للخليفة العباسي والسلطان السلجوقي، وهكذا تفرغ ألب أرسلان لقتاله مع الدولة البيزنطية. كما ورد في كتاب دولة السلاجقة، فقد بدأت الحرب مجددا بين الدولة السلجوقية والدولة البيزنطية عندما اتجه ألب أرسلان لفتح بلاد الكرج، فقد كان سكان الكرج يكثرون من الغارة على آذربيجان، فكانوا مصدر قلق لسكان المنطقة. هكذا عزم ألب أرسلان على فتح بلاد الكرج. في الطريق إليها أرسل ألب أرسلان قوة عسكرية بقيادة ابنه ملك شاه استطاعت فتح مدن وحصون بيزنطية، منها مدينة مريم نشين وحصن شرماي، كما استطاعوا التوغل في الأراضي الأرمينية. أمام هذا التوغل السلجوقي اضطر ملك الكرج إلى مهادنة ألب أرسلان، فصالحه على الجزية، وهكذا أصبح الطريق ممهدا إلى الأناضول أمام السلاجقة الذين هاجموا المناطق الحدودية واستولوا على دروب الأمانوس عام 59 و400 للهجرة. وفي العام التالي أغاروا على قيصرية حاضرة كابادوكية، وواصلوا تقدمهم إلى نكسار وعمورية عام 61 و400 للهجرة، وإلى قونية في السنة التالية، ثم خونية في العام الذي يليه. وهكذا تمكن السلاجقة من فتح بلاد الكرج وجزء كبير من أرمينية.
أمام تلك الفتوحات المتتالية أدرك الإمبراطور البيزنطي الخطر الذي يهدد بلاده، فجهز جيشا جرارا قوامه 300 ألف جندي لملاقاة جيش المسلمين الذي قيل إنهم كانوا قرابة 15 ألفا. وعندما علم ألب أرسلان باقتراب الروم لم يكن لديه الوقت الكافي لاستدعاء مدد أو تجهيزات من البلاد التابعة له، فأرسل إلى ملك الروم يعرض عليه المصالحة، غير أن ملك الروم رفض العرض وقال: هيهات، لا هدنة ولا رجوع إلا بعد أن أفعل ببلاد الإسلام مثل ما فعل ببلاد الروم. أمام رفض إمبراطور الروم للصلح، احتسب ألب أرسلان نفسه ومن معه عند الله، وبدأ المسلمون الاستعداد للمعركة الحاسمة التي عرفت باسم معركة ملاذ كرد نسبة إلى المكان الذي وقعت فيه. واندلعت الحرب في 25 من شهر ذي القعدة عام 63 و400 للهجرة، وبالرغم من عددهم القليل جدا مقارنة بجيش الروم، إلا أن النصر كان حليف المسلمين، فانهزم الروم هزيمة ساحقة، وقتل المسلمون من الروم وأسروا منهم أعدادا كبيرة. وكان على رأس الأسرى إمبراطور الروم نفسه الذي رفض الصلح، والذي افتدى نفسه ب1,000 دينار و500,000 دينار، كما أطلق سراح الأسرى المسلمين في بلاده. وبانتصار المسلمين في معركة ملاذ كرد، والتي أطلق عليها المؤرخون اسم الملحمة الكبرى، وضع المسلمون حدا لنفوذ الروم، وأصبحت الأراضي البيزنطية تحت رحمة السلاجقة الذين انتشروا في آسيا الصغرى ينشرون الإسلام فيها، وضموا إلى بلادهم مساحة تزيد عن 400 ألف كيلومتر. كانت معركة ملاذ كرد نقطة فاصلة في الصراع الإسلامي البيزنطي، إذ أدركت الدول الأوروبية بعدها الخطر الذي يتهددهم بانتشار الإسلام على هذا النحو، خاصة وأن الأوروبيين كانوا ينظرون إلى الدولة البيزنطية على أنها الحصن المتين الذي يحمي المسيحية ضد الإسلام. وبانهيار ذلك الحصن في معركة ملاذ كرد، كان على الدول الأوروبية أن تتحد لمواجهة المسلمين. ومع التحريض المستمر من قبل البابوات مثل البابا غريغوري السابع والبابا أوربان الثاني ضد الدولة الإسلامية، اتحدت الدول الأوروبية لتكون الحملات الصليبية التي كان هدفها القضاء على الإسلام واسترجاع بيت المقدس من أيدي المسلمين، والتي بدأت في عام 90 و400 للهجرة لتستمر قرنين كاملين من الزمن، ارتكبت خلالها مذابح مروعة في حق المدنيين لا يمكن للتاريخ نسيانها. وبالعودة إلى ألب أرسلان، نجد أنه بعد قضائه على الخطر البيزنطي في موقعة ملاذ كرد، انصرف ألب أرسلان لمواصلة القتال في إقليم ما وراء النهر وعبر نهر جيجون، عندما تعرض لطعنة قاتلة من قبل أحد الثائرين ويدعى يوسف الخوارزمي، فنقل إلى خيمته جريحا، حيث وافته المنية إثر تلك الطعنة عام 65 و400 للهجرة. كان آنذاك في 40 من عمره، ليتولى بعده ابنه ملك شاه حكم الدولة السلجوقية. كان الملك شاه في 18 من عمره عندما خلف أباه في حكم الدولة السلجوقية التي كانت في أوج قوتها. فما الذي ستسفر عنه الأمور يا ترى؟ هل سيسير السلطان ملك شاه على نهج أبيه؟ وهل ستستمر الدولة السلجوقية بنفس القوة التي كانت عليها في عهد طغرل بك وألب أرسلان؟ ما هي التحديات التي ستواجه السلطان ملك شاه، وكيف سيتمكن من مواجهتها؟ كل هذا وأكثر ستعرفونه في الحلقة الثالثة من دولة السلاجقة. ابقوا معنا.